ويتخذ من سيدنا علي قدوة. سيدنا علي الذي تمتد شجاعته من مشرق الشمس إلى مغربها، حصانه الأحمر وخذه وذهب إلى بدر وإلى خيبر ومكة. كان جيش رسولنا المصطفى قد حاصر خيبر. استمر الحصار 20 يوما كاملا. ارتفع عدد الشهداء كل يوم. استشهد أكثر من 2000 وجرح 5000. القادة العظام وقفوا على باب قلعة خيبر لكن لم يستطيعوا فتحه. أخذ رسولنا الحبيب الراية السوداء بيده وقال لسلمان الفارسي: نادوا لي عليا إلى هنا. وعندما جاء سيدنا علي وقف أمام رسولنا بعينين مريضتين. رسولنا الحبيب دعا لشفاء عيني سيدنا علي المريضتين وأعطاه الراية السوداء وقال له: يا علي، سيتم فتح خيبر على يديك هاتين يا علي. هل يجوز التوقف؟ إنه قول الرسول العظيم. سيدنا علي لم ينتظر قدوم الجنود، أخذ الراية بيده ووضع ذو الفقار على خصره وركض إلى ساحة المعركة التي تشبه المحشر. انتشر القلق والفضول بين اليهود. قالوا: من هذا الذي يهاجم الجيش بمفرده؟ وسألوه: من أنت؟ سيدنا علي قال لهم: أنا شاه مردان، رجل ميدان المعركة وأسد الله. أنا علي بن أبي طالب. اليهود قالوا باستغراب شديد: إذن أنت علي المحارب العظيم؟ سيدنا علي قال لهم: نعم أنا، والسلاح الذي على خصري يدعى ذو الفقار، الذي لا يمنح الأمان للكفار، والمعصم الذي يحمله لم يقم أحد بلويه منذ رفع إلى هذا اليوم. قال الكفار: لماذا علينا أن نخشاك؟ أنت أيضا إنسان، والإنسان مخلوق من اللحم ومن العظم مثلنا نحن. لكن شاه مردان سيدنا عليا قال: نعم صحيح، أنا أيضا إنسان مخلوق من اللحم والعظم مثلكم، لكن لدي قوة كبيرة في داخلي أستند عليها ليست لديكم. أخذ سيدنا علي الراية وركض بحصانه وتخطى به الخندق وكأنه عصفور يطير. ثم وقف شاه مردان على باب خيبر الذي لم يستطع أحد فتحه، وأمسك سيدنا علي به بمعصمه بكل قوة وكأنه أسد، وأخذ يسحبه بكل قوته. سحبه بيديه كالأسد، وفي النهاية خلع الباب من مكانه. وهكذا فتح المسلمون باب خيبر.